التاريخ حافل وشاهد على الكثير من القصص التي تحمل في طياتها أسرارا كثيرة، ومن ضمنها قصتنا لليوم. قصة امرأة أرادت الانتقام لمقتل زوجها بطريقة وحشية. أحداث كثيرة ومشوقة سنتعرف عليها حول قصة أميرة الانتقام. مرحبا بكم على قناتكم يونس سمير. الأميرة أولجا هي شابة جميلة جدا من أصل بلغاري. أحبها الأمير إيبور أمير كييف، فتزوجها عن حب عظيم وأنجب ابنهما سفياتوسلاف. كانت الأسرة الصغيرة تعيش في هنا وسعادة إلى أن جاء ذلك اليوم الأسود في العام 945 ميلادي، فتغير كل شيء، وانقلبت السعادة فجأة إلى تعاسة تبعها انتقام شديد. قامت قبيلة الداريفليان، وهي قبيلة توجد في شرق أوروبا تشتهر بتربية الحمام وإنتاج العسل، باغتيال الأمير إيبور بطريقة وحشية. في تلك السنة فرض عليهم الأمير إيبور دفع الإتوات مرتين، وهو الأمر الذي لم يتقبلوه وأثار غضبهم. قاموا باختطافه وربطه بين شجرتين وجعلوهما تنحنيان، وبعدها أطلقوا الشجرتين المشدودتين، مما تسبب في انشطار جسده إلى جزئين. هذا الأمر سبب حزنا عميقا في قلب زوجته التي كانت تحبه حبا شديدا. بعد موته تولت الحكم بالوصاية على ابنهما. هنا يبدأ الجزء الثاني من القصة الذي يتمحور حول انتقام الأميرة لمقتل حبيبها. بعد توليها الحكم، طمع أمير قبيلة الداريفليان الأمير مال في توسيع حكمه والسيطرة على كييف. لهذا الغرض قرر الزواج من الأميرة أولجا، فأرسل عددا من خير رجاله في قبيلته لإقناعها بالزواج. أمرت الأميرة بدفنهم أحياء، وأرسلت للأمير مال خطابا تقول فيه إنها قبلت الزواج منه، ولكنها تحتاج بعض الوقت لتكرم وفاة رجاله وتبني علاقة طيبة مع قبيلته. غير أنها قبل الزواج طلبت من الأمير مال أن يرسل لها أفضل رجاله وأقوى جنوده لتقيم عزاء مهيبا لزوجها وتتباهى بهم بين أهالي إمارتها. قبل الأمير مال بسهولة طلبها، فأرسل لها 5000 من خير رجاله. عندما وصل هؤلاء الرجال رحبت بهم ترحيبا كبيرا وأطعمتهم أشهى المأكولات، ثم حبستهم في قلعتها وأمرت بإحراقهم أحياء. إذا كنت تعتقد أن تصرفات الأميرة إلى الآن جنونية، فأنت لم تعرف بعد ما هو الأكثر جنونا في هذه القصة. الأميرة حقا كانت مجنونة، ولكن جنونها كان جنون الانتقام. وصل الخبر بسرعة إلى الأمير مال، غير أن الأميرة أولجا لم تمنحه فرصة للرد. كانت هي وجنودها جاهزين لتنفيذ الجزء الأخير من الانتقام. بعد أن قتلت أفضل جنوده، قامت بغزو قبيلة الداريفليان. قام الأهالي بالتوسل إليها لتركهم أحياء مقابل إعطائها كل إنتاجهم من العسل. وافقت الأميرة، ولكنها اشترطت أن يجلبوا لها مع العسل 3 حمامات من كل منزل كرمز لما فعلته بقتل زوجها إيبور. وافق الأهالي على هذا الطلب البسيط، لكن لم يخطر ببالهم أنها كانت تخطط للجزء الأخير والحاسم من خطتها الانتقامية. بعد تسليمها الطيور، قام جنودها بربط قطعة قماش مغموسة في الوقود مربوطة بخيط طويل في أقدام الحمام، ثم أطلقوا هذه الطيور كي تعود إلى بيوت أصحابها. البيوت التي كانت مبنية جميعها من الحطب والخشب اشتعلت فيها النيران، مما تسبب في احتراقها بالكامل. هربوا السكان من النار، ولكن جنود الأميرة كانوا لهم بالمرصاد، حيث قتلوا كل الهاربين، ومن نجا منهم حولوه إلى عبيد. بهذا العمل دخلت الأميرة أولجا التاريخ من بابه الواسع كصاحبة أشد قصص الانتقام النسائي في التاريخ، وذلك في سبيل الحب. لذلك لا تستهينوا بقلب امرأة مكسور. في الختام نطرح عليكم سؤالا: هل كان يستحق إيبور كل هذا العناء والقتل؟ لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك، وأفضل هدية تقدموها لنا هي الضغط على زر الإعجاب. إذا كنتم ترغبون منا التحدث في مواضيع معينة في حلقاتنا المقبلة، اكتبوها لنا في التعليقات.
دمتم في رعاية الله.